الرحيم. بما لا يخفى على أحد أن مصر تمر بظروف عصيبة من انفلات أمني وتصدر العنف للمشهد السياسي، من قطع للطرق ودماء تسيل وإضرابات أيضا. فهناك للأسف يعني محنة بيمر بها الوطن، فلا بد لنا أن نتحرك ولا نقف مكتوفي الأيدي تجاه هذه الأزمة التي تمر بها مصر. فلا يأمن المجتمع ولا يزدهر الاقتصاد إلا في إطار هدوء واستقرار المجتمع. ما زاد الأمر يعني قلقا وجعلنا ننتفض انسحابات الشرطة من الشوارع، الانفلات الأمني وظهور وبروز ظاهرة البلطجة وأولاد الشوارع، وأيضا بعض الجماعات التي تمارس العنف علانية، بلاك بلوك وغيرها، جعلنا ضروري أن نسعى لكي يدافع المجتمع عن نفسه. يعني هذه اللجان الغرض منها تحفيز المواطنين على الإيجابية وعدم السلبية، وأن طب هل من يكونوا وجهة نظرك المواطن محتاج للتحفيز؟ لأنه المواطن نزل لا لا يحمي بيته ويحمي محتاج شرعه خلال الأيام في وقت الفائتة. الثورة. أدللك على ذلك. خلال الأيام الفائتة وجدنا يعني مشاهد تدمي القلوب وغريبة وعجيبة عن المجتمع المصري، أن أولاد قلائل في الشوارع على كوبري قصر النيل وعلى كوبري أكتوبر يقطعون الطريق ويستجيب لهم آلاف السيارات وهم على أصابع اليد الواحدة. فأنتوا بقى كنتوا هتعملوا معاهم إيه؟ لا لو أن قائد السيارة الأول والثاني نهر هؤلاء لانتهت المشكلة. يعني بعض المشاهد مش بهذه السهولة بعض يعني. المشاهد الدامية أيضا أن يسطو بلطجي على أتوبيس مليء بالركاب ويسلب منهم طيب. نقودهم. المواطن لا يتحرك لما حد بيقطع عليه الكوبري وأنت تراها سلبية. لا أنتوا بقى أرى كنتوا هتعملوا تشجيع إيه؟ المواطنين، أرى تشجيع المواطنين. يعني هناك حركة إيجابية أيضا، الشيء بالشيء يذكر. حينما تم إحراق محلات منذ أيام، قامت لجنة شعبية في باب اللوق وحرست وحمت باقي المحلات، وكانت واستقر الوضع. ايضا في شارع الهرم هنا على بعد خطوات، احد الخارجين على القانون اراد ان يسطو في وضح النهار على المارة، فاذا بالناس لما تحركوا انتهت المشكلة. قطع المترو، حينما أوقف المترو ونزل الركاب وتصدوا للخارجين على القانون ومن يريد تعطيل حركة المرور، انتهت المشكلة. طيب. يبقى نحن نريد إيجابية هذا المجتمع. أيضا رأينا أن هناك مؤامرة تدبر. ما هي الأمارة؟ قبل المؤامرة هذه الإيجابية يعني هتجيبوها إزاي؟ هتعملوا إيه؟ اللي هيقطع طريق هتتعاملوا معاه إزاي؟ اولا احنا بنقول ان اللجان الشعبيه دي تكون في كل حي وفي كل شارع. ليه انتوا عددكم كام عشان اللجان الشعبيه تغطي كل شارع وكل حي؟ دي الاشكاليه اللي حادث فيها اللبس. اننا نحن الذين ننظم هذه اللجان ونشارك في هذه اللجان. نحن نريد المواطنين انفسهم ان هم اللي يشاركوا. ومين هيعمل فرز المواطنين دول فيعرف مين اللي المفروض فعلا هذه اللجان يشرف عليها ايضا ضباط قدامى من الجيش والشرطة، وهذا هو الاقتراح، وتكون تابعة لوزارة الداخلية. ده هذا في الأول، وأردنا تقنينها أكثر. يعني أردنا أن نتقدم نعد قانون بعد مناقشة منظمات المجتمع المدني والأحزاب والقوى السياسية، نقدمه لمجلس الشورى ليتم تقنين هذه اللجان لتكون تابعة لرئاسة الجمهورية. لماذا رئاسة الجمهورية؟ هذا برضو هنرجع لها بقى، لماذا رئاسة الجمهورية. ولكن أذهب إليك أستاذ حسام، ورأيك في هذا الإعلان بأنه حزب البناء والتنمية سيتقدم بمشروع قانون إلى مجلس الشورى لتقنين وضع اللجان الشعبية بهذا المفهوم الذي شرحه أستاذ خالد. لا، بهذا المفهوم برضو بأي مفهوم آخر. للأسف الشديد غياب دولة القانون، هنسمع عن أكثر من مشروع وأكثر من مقترح، وغياب الحرية وغياب العدالة هنسمع برضو أكثر من مشروع وأكثر من مقترح. إحنا لو رجعنا تاني لدولة القانون، لو رجعنا تاني لاحترام القانون، لو رجعنا تاني لبناء الدولة وبناء دولة مدنية حديثة، لو رجعنا تاني ل
فصل مؤسسات الدوله من فصل السلطه التشريعيه والسلطه القضائيه، تمام، السلطه التنفيذيه، هنلاقي مؤسسات دوله موجوده. ولكن ما يحدث الان في المشهد السياسي والمشهد الامني والمشهد الاقتصادي هو عبث نتيجه حاله الانفلات الامني الموجوده، عبث نتيجه عدم احترام دوله القانون. دي نقطة. النقطة الثانية، النهارده لما نلاقي الجماعات الإسلامية هي اللي بتبادر إن هي عايزة تشكل لجان شعبية، إحنا عارفين تاريخ الجماعات الإسلامية قبل كده، والتاريخ ده قريب جدا جدا جدا. النهارده لما هم يتطهروا عن التاريخ ده، احنا قلنا المواطنين، حرام عليك ان انت تقعد تقذفني وترهب وترهب الراي العام وتقول لي نتطهر. انا مع حضرتك. روح اتطهر انت اللي خليته الناس تتجرأ على العنف وتدوهم غطاء سياسي وتشجعوهم. ادينوا القنابل المولوتوف الاول وبعدينك العبره عملوا مضوا على نبذ العنف، يعملوا ايه تاني؟ لا المظاهرات بتاعتهم بتضرب الرئاسه بقنابل المولوتوف. مين قال انها بتاعتهم؟ مين قال ان هو بتاعتهم؟ لا ما يقوليش اتطهر. انا عاوز اقدم خدمه للمجتمع، وبقول ان المواطنين هم اللي يعملوا، هم اللي يشاركوا. تمام. استاذ خالد، هعود اليك للتعليق. استاذ حسام، هم اللي ايجابيين، ليس بالضروره ان اقوم انا باللجان الشعبيه. انا لا طب دعه يكمل هذه النقطه ثم اعود اليك للتعليق. استاذ خالد اتفضل. انا مجتمع الجماعه الاسلاميه كل الناس عارفين تاريخها قبل كده، والتاريخ ده انا عمري 30 سنه، فعمري صغير شويه، ولكن قريت في التاريخ وتابعت احداث السياحه وكانت الجماعه الاسلاميه وبالذات في الصعيد كانت موجوده، وكان ليها عمليات ارهابيه وكان كله ودانيه. النهارده لما تطهر الجماعه الاسلاميه انا مع التطهر ده، ولكن يبقى في اطار قانوني. ما ينفعش النهارده الجماعه الاسلاميه تبادر. هي طهرت وعملت مراجعات، تعمل ايه؟ المفروض ان هي ما تجيش تعمل لجان شعبيه. المفروض اول حاجه تقف مكتوفه الايدي وتسيب الناس يعبثوا. انا هسمع حضرتك خلاص. انا هسمع حضرتك. استاذ حسام كمل. المفروض ان هي تعمل ايه اول كبدايه. هل في ازمه النهارده في مصر؟ هل النهارده في ازمه امنيه في مصر؟ لا، الازمه الامنيه اللي موجوده في مصر، مفيش ازمه امنيه. انا اقول لحضرتك الازمه الامنيه اللي في مصر بسبب فشل الحكومه، بسبب فشل السلطه التنفيذيه. يعني في ازمه امنيه. في ازمه امنيه. طيب. بسبب ايه؟ فشل الحكومه. النهارده عندنا رئيس جمهوريه على راس السلطه التنفيذيه، وعنده حكومه فاشله، وكل الجميع يقول انها فاشله. ليه النهارده مش قادر يغير وزير الداخليه او يغير رئيس الحكومه؟ ده السؤال قبل ما نروح نعمل ميليشيات. او هل وزاره بحجم الداخليه بتغير انا بعتقد وزير الداخليه اللي فات احنا مش عارفين لغايه النهارده اسباب اقالته ايه. احنا عايزين هل الاسباب دي اللي لما تعرف هتعيد الامن للشارع؟ احنا عايزين شفافيه. للاسف الشديد احنا في نظام قمعي، في نظام اسوأ من النظام السابق، والنهارده للاسف الشديد وجود الجماعه الاسلاميه. طب على الاقل لكنك بالفكر ده، رغم ان هي كانت في وقت من الاوقات النهارده بتقول انا عايزه يبقى في شفافيه وعايزه انفتح على المجتمع. النهارده لما ترجع تاني تقول لي قانون للشرطه وميليشيات، او انا بسميهم بصراحه ميليشيات، لان النهارده لما اجي ارجع اللجان الشعبيه، مسمى اللجان الشعبيه كانت موجوده ايام الثوره. اللجان الشعبيه كانت موجوده بسبب ايه؟ بسبب حاله الانفلات الامني. النهارده لو قلنا حضرتك معترف ان في حاله انفلات امني، اذا ما فيش شرعيه لرئيس الجمهوريه، اذا لا توجد دوله. الانفلات الامني اللي كان موجود ايام الثوره بسبب عدم وجود رئيس للدوله وعدم وجود شرعيه. يبقى حضرتك اعتراف ضمني صريح منك. هو على الاقل بيقدم بديل على الكلام ده وانا معاك. هو على الاقل بيقدم. يبقى النهارده الناس كلها يبقى انا واحد من الناس. يعني انت بتسعى للسلطه، عاوز تفقد رئيس الجمهوريه عشان زي ما كنا في اللجان الشعبيه. استاذ علاء وبعدين انا اعمل ايه؟ زي ما كنت عامل في اللجان الشعبيه، بنزل تحت بيتي واعمل تامين لبيتي من الساعه 8 بالليل لغايه الساعه 8 الصبح، والشباب بنجمع بعض. والجيران تعمل شفتات زي ايام الثوره. اما ما تطلبه الجماعه الاسلاميه هو جهاز بديل للشرطه، وهذا معلن، وهذا اللي كان موجود في المنظمه. طيب استاذ علاء، رؤيتك انت، وهل اعلان الجماعه بيمثل تطور في الخطاب السياسي؟